صباح الخير، شلونكم؟ يا رب تكونون بخير. جينا واني ماما اليوم الصبح السوق اللنقة، نتمشى شوية ونغير جو. اليوم 30 July تموز، يمكن هسه الساعة 11 وشوية. ماما، اريد اروح لهذيك الجهة. شوفوا شغف الامهات. هذا بشقد؟ يا هاي ب 15 قرش بايركس. والصغير؟ اكو ب 10، اكو هاي. تعال شوفوا هنا اشياء تخبل. شوفوا، احس دخلنا مطعم ايراني. كان اكو باربيل مطعم ايراني فتح، والله اكله فد طيب، بس يعني نعبر. باعي، خليك وياي، انا اخاف. okay، هلا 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 هلا، وصلنا وصلنا. صراحة اني طلعت امي الصبح، البارحة شفت منزلين تخفيضات فد محل اسمه هاما store، يمكن يجي شي صاير باللنقة بازار، صار مقابيل سوق اللنقة من ورا، مسوي تخفيضات. فكان عاجبني التيشيرت كلش حلو. كان عندي بنطلون جوزي من زمان ما اقدر البسه، الا يعني يحتاج لفد نوع خاص من التيشيرتات، فقلت شنو، اريد اجي اخذه. طلعتها خطية من الصبح خاطر شنو. تعالوا شوفي، هاي ثلاث الوان، هاي البارحة اللي روعة جابت منهن. خلش شوفوا هاي المناظر، كلش احبها. شانيل baby، شوفوا. لا يما، هاي جوتشي. أماكن الأنتيك أموت عليها. شوفوا هاي الساعات. تدرون والله يعني أنا أحب أجي هنا أفتر، فد أتونس، أشوف شنو جايبين ما جايبين. مودي هاي الأجواء، ولازم أشتري لي دفتر وقلم. ويا ما عندك أزرق؟ هذا أزرق. تدرون هذا القلم ايش قد استهلكت منه بالكلية؟ والله العظيم درجاتي تشهد علي، طلعت الأولى. هالقد ما قريت. بارحة شفت، يعني ما اريد يعني put you down. حلو هذا الدفتر، راح اخذ هذا الدفتر وراح اخذ قلم. شنو سعره؟ 3000. هو القلم ب 3000. هاي جريس الحلوة منانة، هاي جريس الأمورة الصغيرة. اوي، هاي مال شنو هاي؟ يلا، هاي لعابات. شيء. ناخذ وحدة المسرة؟ لا. ليش؟ لا، مسرة كبيرة. هذا مهرج، هذا براين. اوي، هذا برايني، هذا برايني الحلو. شنو هذا تاكا؟ تاكا، شنو هذا؟ اوتشيا. شوفوا يا عالم الانتيك، الانتيك لعبتي، الانتيك مكاني. شلون وليش؟ والله ما ادري. ريحة الخشب القديم، oh my God، ما ادري شنو، بس هاي الكاسات تجنن، اكو عليها علامة. امي كانت ضايجة، قلت لها يلا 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 امشي نطلع الصبح. شوفوا هذا الصليب، هذا انتيك. بس شوفوني والله، يعني تشوفون هنا الريحة عبالك داخل. اوه، بعد هنا الصلبان، حبيت. عبالك داخلة هيجي بيت بيبي قديم من الخمسينات، أربعينات، القرن الماضي. يخبلون. تدرون أنا كل مرة أقول لنفسي راح أجي وأشتري، راح أجي وأشتري، بس بعدين والله ما أدري شنو يصير. دي لبسة بس أنا يعني عندي مثلا suit ترتر على راحتك يا ماما، وأنا إيش عندي؟ عندي suit ترتر يمكن لبسته بس مرة واحدة. وي بحثولي ماما شاتس. أموت على الأشياء اللي يجي أحجامها. ليش؟ شنو عجبك؟ شنو عجبك؟ احكي. طالعين غير جولة، عاد شو نسوي ماما غير ننعجم. شوفوا لي هذا الفستان، كل هاي الفساتين تخبل. دقيقة ماما خلينا نتفرج هنا. بقى وهذا ال suit حلو والله. Polka dots كلش منتشر. اتذكر بال 23 اشتريت من زارا فستان polka dots، ما فد مرة لبسته والناس ما سألتني من وين جايبتي، من وين جايبتي، من 23. لا هذا مو هما، اريد هما هما، بس ايش قد منتشر يا الله. هذا هذاك بصفه يما انتي وصلتي وما شفتي. هاي معسل شاخي عاد شو وقت يفتح؟ شو وقت ينفتح؟ احنا امي قالت والله راح تلقيهم معزين يوم. بنات احس اني اريد اشتري اكل. هيجي طلع محلي معزل. شنو اخذ؟ راح اخذ هاي. اكو شي بي بطاطا، حشو بطاطا. اعطيني واحدة. بعدين رفع شكر. يا جماعة الناس حبت التصوير وياي، الناس صار إلها واهس، دا يحميها يفوتون إياها بس خوش. شوفوا حصلناها حارة طيبة. كده حلوة هاي الشغلانات البسيطة والله، حتى الواحد يشتغل ويتونس ويستمتع بيها. كنت أقول لرامي أريد bakery، يسوي لي bakery، يقول لي لا. يقول لي يلا امشي ندور على مكان نسوي bakery. أنا كلش أحب أسوي حلويات معجنات، كلش أستمتع. يطلعني العصر بالسيارة يقول يلا ندور مكان، ويلقي لي أماكن يعني مستحيل تنشاف، يعني ما تكون exposed فما تفيدني. يقول بعدين يقول لي انتي صوتك انتي بردتي المكان، ونظل بهاي الدويرة. تخبل. بعد ما تقاوم. يا ريت لو القى فد شي لاخوي كرم، والله لو يحب السبح كان جبت له. ها ماما سوينا نروح. ماما بعدها قشمرك. انا شفت شي حلو، انا شفت هذا، شوف مال سكر بودرة شي ارتوف، والله هذا مال سكر بودرة. ماما هاي مال شنو؟ ما شاي. شاي مال الصيغ مال التصفيت. هاي تنحط بالقوري هاي شي نحط بالقوري. ايش كنت حلو واحد يطلع الصبح، ها ابتسام؟ هاي محلات ماما حلوة. هذولي همينة معزين يا أخي، وينكم؟ والله الناس تطلع الصبح تتسوق. بس شوفي هذا الموديل perfect. راح أقولكم شغلة، احنا كعائلة قرايبنا كلهم مسافرين، ما عندنا أحد تقريبا، فمرات ننقهر، تدرون احنا عندنا هدوم وبعدنا شابات، لكن ومع هذا وللأسف ما عندنا أحد نحتفل وياه يجينا نزوره. واكو شغلة لو لازم نحكي بيها، وهي انه wow nice، يا ريت لو اهل السوق يفكرون بالخامة اكثر مما السعر. مثلا يجيبون شي مو لايلون، لان والله افكر 1000 مرة قبل ما اشتري اللايلون، بينما ابد ما افكر من اشوف linen او اشوف قطن، ما احتاج افكر لان جونا كلش حار. فنحتاج تكون الهدوم مريحة. يخبل هذا. بس لازم نشوف القماش ماله لايلون. كلش انقهر من اشوف شي يعجبني والقاه لايلون. هذا ال suit حلو. هذا linen؟ هذا مو لايلون. هذا linen. هذا حلو. ماما القي لي body نورة. هذاك شنو سعره؟ يلا. هاي كان 75، هسه discount 55. حلو. هذا costume كامل. ايه costume كامل. ايه بس جاكيت صغيري. لا قصيرة. إيه، قصيرة وصغيرة. small لو X large. انطينا X large. يا جماعة أمي قالت لي لا تستعجلين ولا تشترين ال suit هسه، هاي ال suit تجنن، مال لبس يومي. لا عالق الأضوية. اكو محل هذا European Outlet، اكو هذاك قبل ما يطلعون. يلا طلعوا انتظري، طلعوا انتظري. فخلي نشوف ان شاء الله ما اتقشمر واشتري شيء مال هيك البسه مره واحده. وشوفوا لي هاي التنوره، شوفوا لي هاي التنوره. معزل، كلها معزله اليوم. شوفوا لي هاي التنورة، هاي التنورة حرام تنظلم وتبقى هنا. خلصنا هسه السوق ورايحين للسيارة. طبعا سبحان الله، النية كانت شيء انه احنا نجي على محلات معينة، وطلعت معزلة وصار الرزق راح لغير ناس، ورب العالمين يوزع الأرزاق بشكل يعني والله يصدم. الحمد لله والشكر. اشتريت suit قماشها linen و cotton، تدرون لأنه صيفنا لا يطاق، ودفعت زايد، دفعت 10,000 زايد فوق سعر ال suit اللي كانت عاجبتني، بس لأن هذا ال suit اللي أخذته ب15% قطن وب20% يمكن linen، والباقي بوليستر وفيسكوز. بس أنا أقول لكم يعني ملمسه كلش مرتب هذا ال suit، ومريح لهذا الحر. واشتريت واحد ثاني، تي شيرت ثاني، يعني ما له علاقة بحس هذا الكلام اللي دا أقوله، بس شنو نزل الرطب. أني شخص كلش يحب التمر. دقيقة ابتسام، هذاك الرطب شنو سعره؟ كيلو ب5، هذا فرعي مال العراقي. شنو سعر السلة كله؟ تقريبا 20. 20؟ هواية 20. زين خليلي ب5. هاي 5؟ اي خليلي ب5. بيش الكيلو؟ باش كيلو قلنا؟ اي تخلينا كيلو ب5. بس خوش كاكا، خوش. مرحبا بنات، شلونكم؟ حبيت اشوفكم شنو جبت وياي من السوق. جبت اول شي هذا ال suit بقطن و linen وبوليستر. شوفوا لي هذا ال suit ولونه يخبل، خطير. الرجال ما قصر، طلبت منه هذا الحزام وانطاني اياه. يجي suit يلك بس ردن، سموها قمرة، وبي بنطلون طويل مريح كلش، والبنطلون جاي بيه حزام، يعني هيك هذا ابو اللاستيك كلش احبه، يصير suit يومي للاستخدام اليومي. لحد الان لبسته بس مرة واحدة، كلش مريح بصراحة. جربته، اخذته بس على مود لونه وموديله، مو على مود قماشه. هو هذا اليلق، ايه ما يعتبر قميص، يعتبر يلق، يعني منه اكو حبل ومن جوا همات اكو حبل، بس شكله ولا غلطة ولا حتى لونه يخبل، وبتفاصيل كلش حلوة، وهم ردنا صايرة هيجي كلش حلو هذا اللون. اخذت هذولي، حبيت اضيف لون لل suit. هذا ال suit اللي اشتريته جديد، هذا لللبس اليومي من اطلع هيجي طلعة مستعجلة على السريع، فضلت اني البس هيجي suit for every day. سويت الشعر ضفيرة وخليت هاي الشنطة فد لون هيجي مختلف على ال suit. طبعا هاليوم روبرت كوين، حلقتي، وخليت وياها هاي ال earrings، شي بسيط. براين، هاي شنو تسوي براين؟ شفتوك براين، what did you do؟ عافية، okay, good. Three. Where is four? Where is four? You need number four candle. Good job. Now five. Where is five?